السلام عليكم. اليوم موديل جديد في الجليبه ديالي ديال العيد الكبير ان شاء الله. شوفوا غنوريكم الموديل، اللي بغاة مرحبا. كله تنبات بالرقيق. انا درت 3 ديال اللوان. هذه جهة مخدومة وجهه باقا يلاه غنقول بسم الله فيها. هذه رشيمه اللي رشمت. حاول نوريكم باش تبان كيفاش تكون الرشمه كاملة. هانتوما ها هي باينة لكم كاملة. شفتوا الرشمه كيفاش جات، ما هي ثقيلة ما هي خفيفة. كنتمنى انها تعجبكم. بقاو معايا ما تزابيوش حتى نكملوا الجليبه ديالنا كاملة ونوريها لكم ان شاء الله.